وين؟ خل نسمع من عندك شيء براحتك، يعني حدا مو جديد، حدا من الاولويات براحتك. احنا راح نسمعكم هوسه لابو فاضل ان شاء اي الله. فزوره اكيد. فاجأني صراحة سيد غزوان، انا الله شاهد. انت عندك معلومة، اول ضيف شرف بالمسابقه؟ اول ضيف شرف بالمسابقه. روح. شارك ما نتقبل بعد. الله يعزك. الله يعزك. قلبت السبعة يا عباس وطلعت انت على ظهر الخيل. قلبت السبعة يا عباس وطلعت انت، او طلعت انت على ظهر الخيل، بعدني ما مكمل البيت وبيوت القصيدة تميل. خوش. الله الله. اثار القمر من يختاض تصبح وراء دنيا الليل. الله. اثار القمر من يختاض تصبح وراء دنيا الليل، هناك ونزل جناحات قالوا عطوة جبرائيل. الله الله. قال له ابو فاضل، قال له جيتك على الراس بس ناوي على يوم الفيل. الله. صار زماط الطف لا يلبد. الله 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 لك. يا ابو فطيم، طلب من عندك قبل ان نختم البرنامج، ما يرضون حفرك واعرف شلون، واعرف بس قصتها قبلها واستفسر به. الله يعزك. هاي مرة طبعا حتى ما سلمت على اللجنة لان فاجئني. سيد غزوان، تحياتي لكم. الله يعزك يا فطوم. اي بالله. انت حتى اذا ما سلم بقلوبهم. الله اي بالله. الله يعزك. مرة لقيتها قاعدة بالنجف بباب الدفان. قلت لها، قالت خاله اللي اريده انا. انت قلت له ما ليش قاعدة؟ اي قالت لي خاله اللي اريده هذا ما ينفذه الي الدفان. فاطمة قصة واقعية؟ ها؟ اي نعم. اي. قلت له سيدنا، هو كان سيد طبعا ويعرفه هم الاستاذ عدي الكعبي، سيد تحرير. تحياتنا السيد تحرير. اي كله. فقال له، قلت له هاي المرة شنو طلبتها وياكم؟ قال خوي هاي تريد شيء ما اقدر عليه. قال هاي تقول انا مفارقه ابني صار لي سنتين واعطيه فلوس، اعطيه اجر الدفن للدفان بحيث اشوفه وارجعه وانا اعطيه الاجور كاملة. مرغوب طور الحزن للفاقد اعزازه، اعزازه مثل اللي يشبق قلب جية الجنة. الله الله الله. يذكروا الجفة سخي لو مرت العازة، لو مرت العازة، المام سالم وخليشي العكازة، الجام ملقى الاخو والفرقة الالمازه. الله الله. ضايقنا حيل الدهر ونصيح عوازه، واسف الحرير وصبح يتلفلف ببازه. قالت ما يرضون حفرك واعرف شلونك، نفس هذا الوجه لو غيروا لونك، بعدك مبتسم لو بالحلق تربان. ترى الميتين يمك ما يعرفونك، هم بعدك تحن الجمعة الصحبان الخوان، ونجدك بالقبر هم فرغ ماعونك. عشرتهم قصيرة مو طويلة وياك، وبشرك هم ليلية يذكرونك. قالت ما يعبر من عندها الخيط، ما يعبر من عندها الخيط، وداعت عينك ضاقت. الله. تحياتي لكم. الله يطول عمرك ويطيم ويعزك. شكرا لك قاطع المياحي، تعبناه. انا خادم وممنون. جزاك الله خير. شكرا للبصرة. ونشكر قناة الطليعة على هذا الموروث الكبير. الله يحفظك. اي والله العظيم اللي كل ما يضيع الله يتيح لنا الفرصة وقناة انه تطلع هذا. تسلم. الله يعزك. تحياتي.